ultrasound imaging التصوير بالموجات فوق الصوتية. الالتراساوند عكس الاكس راي والسي تي. الالتراساوند ما بيها أي exposure للionization radiation، ما بيها أي تعرض للإشعاع، لذلك تعد من أأمن تقنيات التصوير الطبي. الapplication of ultrasound in medical field is based on sonar principle. يعتمد بصورة رئيسية على مبدأ عمل السونار اللي تستخدم الخفافيش واللي كانت تستخدم السفن لإيجاد تجمعات الأسماك أو إيجاد أو استخدامات حربية أخرى. مبدأ العمل مالته أنه هي عندنا موجات صوتية acoustic wave. هاي الأكوستيك ويف هي موجات ميكانيكية، لذلك تنتقل بسهولة بالماء easily transmitted in water، بس تنعكس من توصل الانترفيس بين وسطين مختلفين بالأكوستيك إمبيدنس. كل وسط إلى معامل أكوستيك إمبيدنس مختلف، فمن توصل الموجة المنطقة اختلاف بالأكوستيك إمبيدنس راح تنعكس جزء منها وجزء منها يمر للوسط الثاني. بجسم الإنسان عدا البون واللنج كل التشيو الموجودة هي تحتوي على الووتر اللي بسهولة تمر بيه الأكوستيك ويف. بتقنية التصوير بالموجات فوق الصوتية هاي الخطوات راح تصير عندنا. أول شي الألتراساوند ماشين ترانسميت هاي فريكونسي 1 إلى 5 ميجا هرتز sound pulse into the body using probe. باستخدام البروب أو الترانسديوسر راح نسلط هاي فريكونسي ساوند ويف اللي هي بالدايجنوستيك التراساوند، بالالتراساوند التشخيصي أكثر شي من 1 إلى 5 ميجا هرتز. High sound wave travel into the body and hit the boundary between tissue. هاي الساوند ويف راح تنتقل خلال جسم الإنسان إلى أن توصل للباوندري between التشيو، يعني التشيو إلى معامل acoustic impedance، وهذا إلى acoustic impedance تختلف. من راح يوصل لهاي الباوندري راح جزء منه ينعكس، جزء من هذا الساوند ويف ينعكس وجزء منها يمر داخل التشيو إلى أن يوصل الباوندري ثاني، وهماتين يرجع ينعكس جزء منه ويمر منه جزء. The sound wave travel into the body and hit boundary between tissue. For example, between a fluid and soft tissue or soft tissue and bone. Some of the sound wave get reflected back to the probe while some travel on further until they reach another boundary and get reflected. قلنا إنه يوصل الباوندري ينعكس جزء منه ويمر جزء ثاني إلى أن يوصل باوندري ثاني يمر منه جزء وينعكس منه جزء وهكذا. The reflected wave are picked up by the probe and relay to the machine. الويف اللي راجعة، الأكوستيك ويف اللي راجعة راح ترجع لنفس البروب اللي إحنا رسلنا منها. هو البروب وظيفته يرسل ويستقبل. هسه مثلا عندنا هذا البروب هو نفسه act as sender and receiver، نفسه راح يرسل لنا الموجات راح يرجع يستقبلهم ويرسل لنا إياها للماشين. الماشين calculate the distance from the probe to the tissue or organ boundary using speed of sound. احنا السبيد of sound بالتشيو معروفة عندنا 1540 متر بالثانية. فمن راح ترجع الموجات للجهاز راح يقيس الزمن اللي رجع بيه الإيكو، زمن الصدى، فراح نعرف البعد مال الدبث مال التشيو. The machine display the distance and intensity of each echo on screen. الشاشة مالتنا راح تعرض لنا الديستانس المسافة والintensity مال الويف الراجعة لنا of the echo on the screen forming a two-dimensional image. راح تطلع لنا صورة two-dimensional
بيها الانتنسيتي والديستنس مال الموجات الراجعة. البيسك ultrasound machine has the following parts. الأجزاء الرئيسية للألتراساوند هي تشمل إن الترانسديوسر البروب اللي هو قلنا اللي شغلته يرسل ويستقبل الموجات فوق الصوتية. وعندنا السنترال بروسيسنج يونت الCPU هو computer that does all the calculation and contain the electrical power supply for itself and the transducer probe. الCPU هو اللي يسوي لنا كل الكالكوليشن ويطلع لنا الصورة مالتنا حتى يكون لنا من هاي الموجات اللي تروح وترجع يكون لنا الصورة، ويحتوي أيضا على electrical power supply اللي تشغله وتشغل الترانسديوسر بروب. الترانسديوسر pulse control اللي هو يسوي لنا changing للأمبليتيود والفريكونسي and the duration of the pulse. البلس نقدر نتحكم بالأمبليتيود مالتها، الشدة والتردد والزمن. emitted from transducer probe اللي احنا هاي الموجة اللي نرسلها نقدر نتحكم بيها عن طريق الترانسديوسر pulse control. الشيء الثاني اللي عندنا هو الديسبلاي هي الشاشة اللي تعرض لنا الصورة مال الألتراساوند. process by CPU الإيمج اللي تجينا من الCPU تنعرض بالديسبلاي. عندنا الكيبورد اللي هو يسوي لنا input data and take measurement from display اللي نقدر ندخل داتا أو ناخذ قياسات من الصورة عن طريق الكيبورد والمؤشر. عندنا ديسك ستورج مثل الهارد ديسك أو CD store acquire image. هاي من البريفرال ديفايسز أنه الأجهزة الثانوية الموجودة ويا الألتراساوند مثل الديسك ستورج حتى يخزن لنا الصورة، أو تروح إلى برينتر اللي تطبع لنا الديسبلاي داتا. الترانسديوسر شنو؟ in general الترانسديوسر بصورة عامة هو أي جهاز يحول لنا نوع من طاقة إلى نوع طاقة آخر. بالألتراساوند الترانسديوسر هو اللي يحول لنا الموجات الأكوستيك الموجات الصوتية إلى إشارة كهربائية. فالترانسديوسر is a device capable of changing one form of energy into another. يحول لنا نوع من الانرجي من الطاقة إلى نوع آخر من الطاقة، فهذا نسميه ترانسديوسر. بالألتراساوند الترانسديوسر مالتنا شنو وظيفته؟ يرسل both sender and receiver of ultrasound pulse and echo. هو يرسل لنا الألتراساوند pulse ويستلم لنا الألتراساوند echo. الترانسديوسر المستخدم بالألتراساوند هو البيزو إلكتريك كريستال بيزو إلكتريك. هاي شنو وظيفتها؟ إذا نسلط عليها ضغط راح تعطينا إشارة كهربائية، وإذا نعطيها إشارة كهربائية راح تعطينا إشارة صوتية. فالبيزوelectric crystal is used to create the ultrasound wave by convert the electrical impulse into ultrasound wave and vice versa. هسه نجي للنيوكليير ميديسن الطب النووي. النيوكليير ميديسن scan very small amount, for example nanogram of radioactive material called radio tracer that is injected intravenously into the patient. شنو يعني؟ الطب النووي هو طريقة تصوير طبي بس تعتمد على حقن مواد مشعة صغيرة، يعني توصل للنانوغرام من الراديو أكتيف ماتيريال اللي يسموها الراديو تريسر يعني كان كلش قليلة لأن هي أثر. that is injected intravenously into the patient نحقنها بالبيشنت. بعدين هذا الagent راح يصير accumulated in specific organ in body. هاي المواد اللي سوينا لها injection راح تسوينا تتراكم specific organ بأعضاء خاصة بالجسم. how much and how rapidly and where this uptake occur. هاي الثلاث عوامل هي اللي يتحدد لنا إذا كان هذا النسيج healthy or not. العوامل اللي تحدد لنا إذا كان النسيج نسيج بيه خلل أو لا هي أنه how much إشقد
how rapidly السرعة اللي صار بيها and where this uptake occur وين هذا الuptake صار. هاي العوامل اللي راح تحدد إن إذا كان ال tissue affected or not. أهم modalities موجودة بالnuclear medicine هي البلين سنتوغرافي والsingle photon emission computed tomography السبكت والبوزيترون emission tomography البت. هذني الثلاث تقنيات الرئيسية الموجودة بالنيوكليير ميديسن الطب النووي. بالمقارنة مع بقية تقنيات التصوير الطبي، الطب النووي النيوكليير ميديسن scan in particular planar scintigraphy and SPECT بالخصوص البلانر سنتوغرافي والسبكت، ذولا يتميزون أنهم السيجنال تو نويز ريشيو مالتهم كلش ضعيفة poor signal to noise ratio ولو spatial resolution الspatial resolution مالتهم كلش قليل وسلو image acquisition الصورة كلش بطيئة extremely high sensitive الحساسية مالته كلش عالية و very high specificity السبيسيفيتي مالته كلش عالية no natural radioactivity from body لأنه ماكو radioactive من البادي فكلش specific للradioactive. Intrinsic functional characteristic on the informational content of the image فهو الصورة مالته كلش رديئة يعني مو واضحة لذلك أكثر المرات هم يدمجوها ويا السيتي فنشوف أنه بت سيتي يعني سيتي ويدمجون البت وياه لأن البت وحده ما راح يعطينا صورة واضحة بس يعطينا الموقع مال الكانسر يعطينا إياه بالمضبوط بس كديتيلز مال التصوير مو كلش واضح.